إذا سطا خاف الأنام جميعهم من بأسه، والليث عند عيانه. ملك إذا ما جال في يوم اللقاء وقف العدو محيرا في شانه، والنصر من جلساته دون الورى، والسعد والإقبال من أعوانه. فلا أشكرن صنيعه بين المنى وأطاعن الفرسان في ميدانه. مرحبا واهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد. فيديو اليوم يا شباب راح نشوف ملخص مباراة الجزائر وجيبوتي. الجزائر فايزة 4-0، الجزائر فايتة وما عم ترحم. فما راح اطول بالمقدمة، لا تنسوا ال like والاشتراك وعشان يصلكم كل شيء جديد، وهيا بنا الى الملخص. نتمنى نشوف ابداع من المنتخب الجزائري. ان شاء الله ان شاء الله في ابداع. رافعين 4-0، شيء طبيعي يكونوا مبدعين. بغداد بنجاح، بغداد بنجاح، التشكيلة الأساسية كلها. بغداد بنجاح مطلب ببرشلونة حاليا. برشلونة بده، ولو انه نحن مدريدية وما بنحب الخير لبرشلونة، بس لاعب عربي بده يروح على منتخب عالمي، فيا ريت نتمنى نتمنى انه يروح ويتألق مع برشلونة. ان شاء الله يدخل هاتريك كل مباراة بس يخسروا. اكيد نتمنى انه يتألق، احنا تمنينا انه يتألق. طلع شلون طالع. طالع. هاي كمان كسروه عم يصيبوا عين، ايش بيقولوا؟ كم كم كم؟ ليش هيك يا بنجاح، ايش بك؟ هدوا حالكم. منتخب جيبوتي يعني اكل 6-1 بالذهاب، بالاياب ياكل 4، نتيجة يعني مو انه طاح. اوه حلو. لا. لا لا شو لو ضربوتشو؟ إيه، ما في شيء، ما في ضربة لا. روح والله حبوصلوا. لا لا جيبوتي يا بيلعب. اوه تسلل. offside offside. بيلعبوا لا؟ والله بيلعب جيبوتي، عم بيلعب. وحش الحارس، حارس كفو. شوف جيبوتي عم بيلعب. النتيجة الكبيرة بولحي صار فيه؟ بولحي اعتزل؟ ما بعرف، يا احتياط يا اعتزل. اوه شوت يا ويلي مع شوت. بغداد بكرة عكسية. ايه بغداد اليسار. استلام بعد ذلك اسماعيل بن ناصر. جزاء صفر، جزاء جزاء من نص الملعب. 20 دقيقة، 21 دقيقة ما في شيء. هاي فاول. هاي فاول. الكرة ثابتة. اوه يو كيف ضاعت؟ شلون ضاعت هاي؟ ضربة جزاء. جزاء وراها. ضربة جزاء، ضربة جزاء. حلو. اول جول ضربة جزاء. بس كأنه المسك برا. المسك برا. ما المسك برا. مسكه برا ضربة جزاء. معلش. المهم ضربة جزاء حلو. يلا جول اول ضربة جزاء. يا بلايلي شلون ضيعها؟ انا فكرت اول جول ضربة جزاء. حرام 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 يا يوم على الابداع. تضيع لك جزاء بتجيب لك جول بمليون جول. يا ملك يا بلايلي. وحش على طريق، على طريق نيمار يا زلمة، هيك الاخذة هون على طريقه مبابي. يا ملك والله حلوة حلوة والله حلوة. برافو برافو برافو. ربي وحش. ضيع ضربة جزاء بس جولة حلو حلو على السوا. احتفالية مين هيك؟ احتفالية ممفيس ديباي. ديباي ايه؟ ربي انت افضل من ديباي. ديباي شجرة. اوه هذا هدف ثاني؟ ايش في؟ الله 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 عليك يا بن رحمة. بن رحمة كمان وحش. عم يلعب بنيوكاسل؟ بالدوري الفرنسي يمكن. لا وربي وحش. اوف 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 صاروخ صاروخ. الرحمة وين بيلعب؟ يا بال اسمه بالدوري الفرنسي يمكن. لا بالانجليزي. والله وحش بن رحمة كفو. بالالماني. الله ذكرت. ولا هذا الشوط الاول، انا فكرت الشوط الثاني. يلا يا فيغولي. اوف يا فيغولي. على الخطا الحارس. يلا ما عليك ما عليك. وحش يا فيغولي، 3 اهداف في الشوط الاول. انا ما بحب هيك، بزعل انا على الحارس بزعل. لا بس وحش وحش وحش. شوطة حلوة شوطة حلوة بس صاروخ الحارس. صاروخ من بلاي. ايوه كل حارس ما برضى هيك جول. معلش معلش، المهم المهم جول حلو وحش. برافو، 3 اهداف بالشوط الاول. الشوط الاول 3 اهداف. okay بس بتعرف شو؟ محرز ما بين. محرز ما wow فكرته جول، والله فكرته رايحة على الجول. محرز ما عمل شيء. انا قلت لازم يكون دخل له هاتريك هلا. اوه والله الجزائر، الجزائر مبدع ممتع. المانيا العرب، المانيا العرب هو الجزائر. قاهر الالمان بزماناته كيف؟ ايه بال 2014 يا ريت لو كملت. جيبوتي كان بالشوط الاول شوي عنده فرص بس خلص اختفى، يعني الشوط الثاني ما في اي شيء، سيطرة تامة للمنتخب الجزائري. المنتخب الجزائري بعد 15 يوم كأس العرب، اوه فيغولي، فيغولي شطت شوطة قبل شوي، هاي بعيدة كثير بعيدة. اذا مو سوريا ياخذوا ان شاء الله الجزائر ياخذوا. سوريا بده ياخذ كاس العرب يا شيخ. واو ايه ما يقول الحالتين، ما يقول offside، offside، بس لا حلو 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 من جيبوتي، عم بيلعبوا جيبوتي كمان، عم بيلعبوا. جيبوتي مشارك بكاس العرب مو؟ لازم. هاي خصم ضعيف. طب ليش ملخص حسه مو نظام الملخص؟ عم تقدم ورجع؟ لا لا غير انه عم قدم ورجع، عم صور اي شيء اي كلام، يعني تبديل. اوهو يا سفيان، اوهو يا فيغولي، لانه مباراة محسومة له، مباراة 3-0 يعني. طيب ليش محرز ما عم يسوي شيء يا اخي؟ ايش بو؟ خطأ لجيبوتي. الملعب لما ما بكون فيه جمهور ما بتستمتع يا اخي، بتستمتع، ما بتحس، حتى اللعيبة بيستمتعوا له كمان. طلع ما في صوت خلص، بس سكت المعلق صوت خلاص ما في شيء، صوت اللاعبين بيطلع. حلو عجب. كانت رايحة على الجول. ولا okay. هذا حارس الجزائر؟ هذا بتحسه فرنسي الماني. ايش هالحارس؟ اول مرة بشوفه. اوه والله كان في سحب اخذها. هل لك سر عند الله؟ والله كان باغت على طريق الحكومة، زيادة هو جزائري كمان الحكومة. يو شلون ضيعته؟ هاي شلون ضيعها؟ لا بنزيما عن جد، حتى تضييع الفرص شلون ضيعها؟ على الشانس جزائر. لا دعني اقول اقل من المتوسط. والله الجزائر مبدعين. جيبوتي ما هو بالمستوى المطلوب، يعني هذا هو جيبوتي. ضربة جزاء من جزاء، جزاء ولا ما في فار؟ شايف ضربة جزاء، ما في فار، ما في فار. ماشي برفع تسلل بكي، لكن ما في فار. يلا رياض. اوه شلون ضاعت؟ في دفاع منتخبي شلون ضاعت لمسة يد؟ جمال بلماضي، جمال بلماضي اسطورة، جمال بلماضي اسطورة. ملك جمال بلماضي، 32 مباراة بدون هزيمة، وربي اسطورة. هذا الله الله، ما راحت الا جاب في غولي جول. جاب جولين؟ لا لا اسلام سليماني، بربي وحش اسلام سليماني من 2014 لهلا. اوه انتهت المباراة، طلع مباراة بيس يا جماعة، وانتهت المباراة مثل ما شفنا. المنتخب الجزائر منتخب فظيع، 32 مباراة. يلا يا شباب، ما ضل 3 مباريات 4 مباريات لحتى تكسروا رقم ايطاليا. فعلى العموم اتمنى تكونوا استمتعتوا بالفيديو، اذا عجبكم الفيديو لا تنسوا ال like والاشتراك بالقناة وتفعيل جرس التنبيهات ليصلكم كل شيء جديد. نشوفكم في فيديوهات جاية، ومع السلامة. مبروك للجزائر.